بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المسيح. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن الثار والمتر الموجود. السلام عليك وعلى الأرواح التي هلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله يا أبا لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع الإسلام. وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. ولأن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولأن الله أمة قتلتكم. ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله يا أبا إني سلمان لمن سالمكم وهربان لمن هاربكم إلى يوم القيامة. ولأن الله لزياد وعلى مروان. ولأن الله بني أمية قاتبا. ولعن الله ابن مرجان. ولعن الله عمر بن سعد. ولعن الله شبران. ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتلقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابيك. فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني تلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك بديا بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. شب جمعة دل تو حرم ارباب باشه آقا تو صدا بزن. شالله به زودی شب جمعه تو حرم ارباب صدا بزن. آقا تو یا ابا عبدالله. إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين
إلى فاطمة إلى الأزل إليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الأرض وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمي وجوري عليكم وعلى أشيائكم برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم إني سلمان لمن سالمكم وهربان لمن هاربكم وبلي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم الصدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب الثار مع إمام المهدي عليه السلام هدى الظاهر الناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبشأن الذي لكم عنده أن يعطيني وسابقكم أفضل ما يعطي وسابا بمصيبة مصيبة ما أعظمها وأعظم رزية بالإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقام هذا ممن تنال منك صلوات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن بموقف وغف في نبيك صلى الله عليه وآله اللهم لنا وسفيان معاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد العابدين وهذا يوم فرد بآل زياد وآل مروان بقتل والحسين صلوات الله عليك شب جمعة شب زيارتي أرباب کیاوی عالم شب کربلا دوست جمله روز مگه میشه شب جمعه باشو برای ارباب روز نخون شبهای جمعه فاطمه آید به دشت کربلا امشب مادرش میاد گودال قتلگاه شبهای جمعه فاطمه آید به دشت کربلا
گردد به دور خیمه روزه میخونه مادر گوید حسین من چه شد نور دو من چه شد بذار بگم برات مادر با حسین چه کردن فرقتون به سیوف فرقتون به رماب یا الله فرقتون به سلام فرقتون بالخشب والعصا اللهم فضائف عليهم اللعنة والعذاب الأليم اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقف هذا وأيام يأتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم بالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليه السلام اللهم لا نفعل الظالمين ظلم حق محمد وآل محمد وآخر التاب له على ذلك اللهم لعن الإصابة التي جادت الحسين بشايد وبايد وتابد على قتله اللهم لعنهم جميع دست ادب بسیل وزار زار الحسین شون از راه دور السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي ألت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم مبان السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى اللهم خص أنت بنا ظالم باللعن وابدأ بربنا ثم عن الثانية والثالثة والرابع اللهم لن يزيد خامسا ولن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد بن شمران وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة اللهم لك الحمد عبد الشاكرين لك على مصابه الحمد لله على عظيم رزيتي اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود ثبت لي قدم الصدق عند كمال الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا وجههم دون الحسین علیه السلام تجلیل در فرج آقا جانمون امام زمان علیه السلام انشالله به زودی شب جمعه تو حرم ارباب ابی عبدالله و برادر بزرگوارش قمر بنی هاشم بشید عنایت کنید به روح مطلب منور همه شهدا و شهدای کربلا صلوات